لك بكفي بقى هازال، بلا تخبيص مشان الله، لوين بدك تروحي بهالوقت؟ كنان أنا قلت لك بدي روح. عادي شوي واسمعيني، أنت ليش ما عم تستوعبي؟ أنا وعمي عزيز عم نحاول نحميكي، فهمي بقى. أنتوا عم تحموني بهالطريقة؟ بالكذب والخداع، وإنكم تخطفوني، هي الحماية؟ لو إبرو ما خبرتني لكن ضليت عايشة بهالكذبة. أنا ما بدي الزلمة اللي ترك المرة اللي بيحبها وهي حامل ببنته. أنا ما بقبل بهيك أب، ما بصدق لا حبه ولا شوقه إلي. بدي روح. ملاكي لا تروحي، لا تتركيني. كنان ما بعرف أنا من إمتى عطيتك قلبي وروحي وعمري، بس كل لحظة أنا عشتها بسبب هالحب كانت تزيد من عمري يا هازال. كل ما أنت عشقتيني وكل ما شفت الحب بعيونك الموت بيبعد عني، بس كل دقيقة بتمر علي من دونك وكل ثانية بحس عم قرب من أجلي خطوة. شو هالكلام كنان؟ هذا الكلام مو مني أنا، هذا كلام أبوك اللي مات. عم تصدقي حبه؟ يعني الخال عزيز. هدول الرسائل كتبهم لأمي ملك قبل سنين، قريهم، خدي. بعرف قلبك ما بيقدر يعطي حكم للحب، بس القدر بيعطي أحكامه. أبوك عزيز وأمك ملك حبوا بعضهم بجنون، وقصة عشقهم كتير مختلفة، مو مثل قصتنا أبدا. ما فات بيناتهم حدا تاني، لا الثروة ولا المصاري، بس القدر فات بيناتهم. صدقيني عزيز توبراك هو أعظم أب ممكن تملكيه بهالدنيا. على القليلة عاطي قلبه حقه، وكمان 1000 خليل ما بيساووا عزيز واحد، صدقيني.